كي حليت بيسي باش نكتب عقلي بدا كيفكر وصباعي بداو كيسخنوا. علاش نهضر، شنو نقول، شنو غيعجب الناس اللي كيتصنتوا ليا، شنو الميساج اللي باغي نوصلو. طفيت بيسي، هزيت تليفوني وغرقت في انستغرام. نهار الثاني نفس بروسيس، كنتحمس، عقلي كيبدا يفكر بزاف، كتجي شي حاجه تلهيني وكنسى راسي. شنو المشكل، شنو يقدر يكون الحل؟ ومع توالي الايام لاحظت بلي هاد العاده ولات عندي في بزاف د الحوايج في حياتي، قرايه، خدمه، عبادات الى اخره. واللي لاحظت اكثر هو الناس اللي كنعرف عندهم نفس المشكل. ومن بعد شويه ديال التفكير ردت البال باللي كاملين كتلهينا نفس الحاجه، التليفون اللي شحال ما هربتي منه غير بزز عليك ترجع ليه. علاقه حب في غالب الاحيان مسمومه بيننا وبين هذا الجهاز الصغير، مسمومه حيت في اكثر الحالات كتدمر واحد الطرف في حين ان الطرف الاخر كيستافد. الطرف الاول هو ما حنا، حيت كيلهينا على شنو عنده معنى في حياتنا دنيويه او لا دينيه، كيدمر نفوسنا واجسادنا بلا ما نشعروا. والطرف الثاني هما الشركات واي واحد كيستافد من هذا التشتيت ديال الانتباه ديالنا، حيت هما اصلا بغاوك تبقى تلفان وتدوز وقيته اكثر في التطبيقات اللي هما كيقادوا باش يربحوا على دارك فلوس من خلال الاشارات وداكشي اللي يقدروا يبيعوا لك. كيبغيوك تبقى تالف وتابع غير التفاهه باش يطفى لك عقلك وما تبقاش تفكر، حيت لو بديتي كتفكر ما غتبقاش مستهلك ساهل اليوم. ومن اخطر التليفونات واللي ما كنردوش ليها البال بزاف هو كيفاش كيخربق لك الصحه النفسيه والجسديه ديالك. غتكون كتلاحظ باللي فاش كدور في انستغرام ولا تيك توك كيطلعوا لك بزاف ديال الفيديوهات، هذا ديال واحد كيدير برانك يعني غيضحكك، من بعد واحد كيقاد شي شهيوه كتدغدغ لك المعده وتجيب لك الجوع، من بعد واحد كيدوي كيفاش تعداو عليه شي ناس وظروفهم مزريه وكيبقى فيك وكتحزن. وهكا مع اي فيديو جديده كتحس بشعور مختلف. نعطيك مثال، ريل في انستغرام نقولوا فيه شي 15 ثانيه، وكل ريل كيوصل واحد الاحساس مختلف على الاخر. ناخذ على سبيل المثال، دوزتي دقيقه غير في الفراجه كتكون دوزتي النفسيه ديالك من 4 ديال الاحاسيس مختلفه، ولا دوزتي 5 دقائق غتكون دوزتيها من 20 احساس، حزن، سعاده، الم، جوع، قلق، احاسيس اللي مختلفه. راه ما يمكنش شحال كتهرس في راسك بلا ما تشعر، في حين ان في الحاله العاديه ديال الانسان هاد الاحاسيس ما خصهمش يكونوا سهله توصل لهم، خصك ضروري دوز من تجارب اللي تخليك تعيشها وتحس بمشاعرها. ومن جهه اخرى عقلك تتخدرو حيت ما كيبقاش مولف يفكر في حوايج اللي عندها قيمه، وكتبقى تغذيه بتفاهات او بمشاعر عابره، وكيولي يقلب غير على السهله اللي كيخليك تلقى واحد الصعوبه كبيره بزاف باش تركز في عباده الله تعالى، في خدمتك، في قرايتك، وفي امور اللي عندها قيمه في حياتك. كان معكم اخوكم، وما تنسوش في الحياة خاصك تكون تريكي. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك اللهم واتوب اليك.